يتغير ويصلون ويفشل. عسات لي الدعوة أريد أنا وللدوم، عسات لي الدعوة ارحم ومالي للدوم، الله يحل القلوب روحي ومالي للدوم، روحي ومالي للدوم. أشكرك. السلام على طلعة النهار. يميله الرفقة أجمل. عجيب. حلو والله هلا. عطني بيش ابو حمد. هلا هلا حلو والله. هلا عجيب عجيب. هلا هلا. سوي لهم ابتزاز بعدين. ابو محمد شو كنت تقول؟ ابو محمد بيطلع مورا. والله صراحه الجو جميل جدا جميل. واهم شيء انه ما في يعني اي منغصات وما في اي شيء يعني كذا اللي مو زين، يعني حق الشباب مو زينين. مو زينين كله حق شباب زينين. نعم صحيح. يا سلام عليك. والشباب انتم كلكم زينين. شكرا. انت زين. شكرا زين. انت زين. لا انت زين كلكم. عليك عليك عليك. اوف يتحرى عندنا الشيطان ابو حمد. ابو حمد عنده ادفانشر. وراي كذا بالتم واقف ابو حمد. الشقر على الشقر ويا زين الشقر. مين احسن يعتبر الدراجه ولا المرسيدس؟ انت احسن. صح انت زين. لا الدراجه قلت يعني هي تتمنى انها تنزل وتركب عندنا. يلف طبعا المرسيدس. قول له وخالف اللي بيلف. براي كذا بتدخل سيارتك في السدل. هاي منع. الحق الاشاره بندخل هذا الدور
البس داخل سباق. اديله. انزل انزل فوق. اليوم في مقابلات حلوه. شو رايكم نجرب؟ وين هذا الكافيه؟ يمين يمين ابو خالد يمين. كارز كافيه يمين. يمينك هذا وصلت. اوكي بدخل داخله. ابو خالد يدله بس حركه يبي يختبركم. قال لي يا راجل طالع وين هذا؟ ضبط الباركينج شباب. الحمد لله على السلامه يا شباب. يسلمك. الله يسلمك. اذا كان رديت شوي بعدك رديت. تمام. I never expected to reach this way. ميل أكثر من كده عادي ايزي. والله كير جميل هذا. يا ما علمش حتى سمعتي تغيرت. جد قلت لي جد غير مرة. الرايد اليوم مبروك هذا. مطحن اللي مقترح الرايد ابو خالد. لازم نقترح التوقيت ابو صالح. لازم نسوي فيست عليه صورته والباقيين ما لهمش. لو قال الباقيين ما عندهم شغل. الباقيين اقول لك اقصى شيء سووه الثم. بس انا قاعد افهم بالرغل يا ابو الشباب. بس والجماعة وانا ما تعرفون تخطيط الرايد فيه خلف الكواليس وايد مناقشات. نختصر عليكم المجهود. انت قطارك وخلاص يا الشباب. حلو والله احنا متقابلين بالحلوج واستوت وقعه وتراغبنا. ندخل كثير. تعال فروضة. روح سوق قدام مسلم خاف. غير هالسمع الساعة هدى هو بعد اللبس الجديد. هو تقرب عليه حسب مقطع الأغنية. مقطع عنيف يعطيك حركة كذا شوي. يسار تحس انه قاعد عندك. روح يا مسلم روح. يلا يا شباب حد. لا ريال هدى بزيادة يا شباب يسكر الدرب. انا شو صدقي الحين
تمشي بصوت والربطه اللي طالعه من الهلمت تساويها بصوت. هذا شوف السحاب كيف يمشي. طالع برج خليفة فوق. طالع المنظر كيف السحاب. خالد عشان يشوف السحاب على برج خليفة. وايد رومانسي، وايد مرة بالاحساس اشوف. ايوه كان ساعات حملنا الباص ابو صالح. يسار يسار شباب، يسار يسار يا شباب. ما شاء الله طال السحب يمين. صالح الله الله. لكن قبل تقول الكلمة هذه مخالف ستان يروح يمين يسار. يا رب حضر الرصيف على اليمين. يا رب يصير مطر يا رب. امين. هلا بالهواء الجميل هلا.